الله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى. أبارك للأمة أجمع ولكم بالخصوص أيها الحفل الكريم بولادة الطفل الأول أبي محمد الحسن بن علي المجتبى. اعتصرت صريحة قلمي فبقيت مقصرا حينما جاد قلمي بهذا القليل علّه يشفع لي يوم الشفاعة. أتمنى منكم القبول ومن مولاي أبي محمد. بالناشرات الحب نشرا، بالناشرات الحب نشرا، والفاتحات الثغر بالناضحات الطيب في الأنحاء بالتبريك بشرى. بالناشرات الحب نشرا، والفاتحات الثغر شكرا، بالناضحات الطيب في الأنحاء بالتبريك بشرى. المنتقات من الجنان أصيلة تنساب عطرا، ضاربات في سندس الأكوان بدرا، فاليوم ينسلخ الضياء من الضياء الغر فجرا. فلق الصباح مضحضح نفس النقى في الدهر طهرا، أسماء ربي أقلعي وتناثري للأمر نثرا. قد فارت النور المهابة ناشرا في الكون خيرا، فإذا السفينة تسبق الأزمان بالمولود مخرا، تمشي واسم الله مجريها على الأفلاك جسرا. المجتبى ذو الطول في الرحم المعالي اليوم قرا، ولد الزكي فهللي ولتشرحي يا أرض صدرا. قري عيونا لن تري بظلاله ضيما وعسرا، قومي وهزي جذعه تأتي لك ولتفخري حيث التفاخر لا يزيد السبط فخرا. فهو الفخر فيه الدفاق ظهرا، وهو الذي بمكانة وبسؤدة يعلو المجرة. يا أيها الحسن الطباع وحسبها في الروح تضرى، منك العزائم حيدريات بما تحويه كبرى. فالفرع يقفو أصله في كل ما يأتيه ثمرا. أسرى الغرام لك القلوب بأسرها، مولاي أسرى حسبي يا من فيك سر مودة. قد صار جهرا أنا سرى في الروح فهو وقودها المخبوء ذخرا. رمضان جل هلاله وتعالى، رمضان جل هلاله وتعالى، شق الضياء شق الدجى بضيائه وتلالى. أهلا فقد طال انتظار بزوغه، صار التواصل عمر منه طوالا، وسهر في فؤادي ترتمي شاءت مع الصبر الطويل إزالا. أعظم به شهرا سما فوق السماء، وبنى على قمم الجبال جبالا. أقبل وأطعم أنا وعقولنا ولتسقنا ذكرى الإله زلالا. في أرجائنا مطرت تقى كي ينعش الآمال، ولتزرع الخيرات في بستاننا كي نحصد الأجر العظيم وآلا. شهر يربي نفسها الصفا، شهر يربي النفس يكسوها صفا، ومهذب ويقوم الأحوال. وبنصفه ميلاد سبط المصطفى، من حسنه زاد الجمال جمالا. وبه كتاب الله أنزل رحمة في ليلة كست الحياة جلالا، فيها قلوب الناس ترجو عفوه والدمع يهمي دافقا شلالا. والعفو من رب السماء مؤمل، رب الورى سبحانه وتعالى. إني أتيتك يا إلهي طائعا يا خير من يتقبل الأعمال. هذه ذنوبي قيدتني، فأعطني بعض الهدى لأحطم الأغلال. واجعل قلوب الناس تفضح بالنقى، واحفظ إله الكون أرض إوالا. واجعل قلوب الناس تفضح بالنقى، واحفظ إله الكون أرض إوالا. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد.
أنا جنوبي الهوى قلبي حسيني العروق أنا هوى قلبي وروح الله رواني بعذب فراتي حسبي حسيني العروق أنا جنوبي الهوى قلبي وروح الله رواني بعذبي حسبي ألا يا عشاق ألا يا ركب في العشاق للمعشوق خذ ركبي علي الخمنائي الولي السيد العربي وفوق سطور نصر الله فاكتبني على الكتب محبا تائها مولاي ضيعت الخطى دربي واني في الهوى شمس رويت سماك بالحب وابحث عنك يا ابن الصدر يا موسى على السحب واني في الهوى شمس رويت سماك بالحب وابحث عنك يا ابن الصدر يا موسى لهذا سافرت خلفك كل الكلمات ولهذا سافرت خلفك كل الكلمات وأنا يقتلني الصمت وتحيني مرايا الذكريات كلما أبحر شعرا غرق الشعر ومات كلما أبحر شعرا غرق الشعر ومات كلما أبصرت شمسا ملكتني الظلمات ولهذا سافرت خلفك كل الكلمات وأنا يقتلني الصمت وتحيني مرايا الذكريات كلما أبحر شعرا غرق الشعر ومات كلما أبصرت شمسا ملكتني الظلمات هو نور في دياج الحق أشرق ثم أحيا الدين من بعد السبات هو نور في دياج الحق أشرق ثم أحيا الدين من بعد السبات قيل مات قيل مات لم يمت والله روح الله فينا والله روح الله فينا هو جنح رفرفت بالعاشقين وإلى العليا رقت بالكائنات يا إمامي ها هو المعشوق ضام النظرات قل لي يا موعود ما آن التلاقي قل لي يا موعود ما آن التلاقي إنني باقي أنسج الأشعار من حبري وعلها ولهذا سافرت خلف كل الكلمات خلد التاريخ يا صاح انتمائي خلد التاريخ يا صاح أين حبي أين داهيامي قد تخطى ما بقلبي وغرامي صار يجري بدمائي أنت صوتي في مناجات الإله أنت صوتي دعائي أنت نجم في موج الليل يعلو أنت بدر أم ملاك في سمائي كعبة طاف بها الثوار سعيا تلك المسعى إلى ذاك الفداء نائب الحجة يهواه فؤادي لا خراساني ينار من إبائي وبلا خوف ولا ريب أنادي إن حبي لعلي لا نهائي وبلا خوف ولا ريب أنادي لعلي لا نهائي يا خميني يا خميني لن تمت ما دام فينا من خميني كان شبلا خامنائي ولنا في الجنوب وقفة فكلنا الجنوب ونحمل الولاء للحزب وسيد الحزب فليقبل مني هذا القليل نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح لك حزب الله نسل الغريب نصر من الله أي ابن التقى يا صاحب الراية تكن تستغيب نصر من الله وفتح قريب لبيك حزب الله نسل الغريب نصر من الله أي ابن التقى يا صاحب الراية كن تستغيب أو كن خمينيا بهشت الولا قامنائيا كذاك المهيب سرك الحسين الصفصفي كربلا سرك الحسين الصفصفي كربلا واقتل ظلال الشر فوق الصليب ترك الحسين الصفت في كربلا وقت ظلال الشر فوق الصليب يماني نصر فأنت نصر الله سيف الغريب اصرخ بهيهات ابن الحسن انثر على المحتل من بحرهم والجو في أرضهم املأ مقابرهم
مهدينا يا مهدي يطال المغيب وادعو بطلقاتك مهدينا عجل يا مهدي يطال المغيب وبكل حملاتك اسمعه نصر من الله وفتح بالنصف من شهر الصيام أتانا بالنصف من شهر الصيام أتانا وسط الهدى وأبقانا يا يوم سعد للرسول وصنوه وكذا البتول ومن أتى الإحسانا بالنصف من شهر الصيام أتانا وبفجره صدق الهدى يوم سعد للرسول وصنوه وكذا البتول الإحسان هذا أمين الله في أصحابه بملائك الرسل الكرام لقانا هنوا رسول الله في صدق الوفا وعليه صلوا بالوفا إعلانا بالفضل والتبجيل للصدق الذي ملك السماء علوه الإيمان سموه شكر إذ أتانا اسمه من حضرة القدس الجليل حبانا من كان اسمه في السماء شبرا في الأرض بالحسن قد كان يا قرة العين التي لمحمد وكذا البتول به الإله حبانا من نزل طاهرة أبوها طاهر بل عزه نزل الكرام بيانا هو أول الأصباط للرجل الذي وبه الإله هدانا وهو الإمام بذي المدينة من كان وارث للنبي بحسنه إعلانا وخ